عايزة أفتتح اليوم النهاردة والأمسية مع حضرتك بحاجة من كلماتك، تحب تبدأ بإيه حضرتك؟ والله انا احب انه الشعر يكون تلويحه محبه في اول لحظه، خصوصا انه يبدو الصوره العامه لدى الناس انه الشعراء يعني طول الوقت بيتكلموا في القضايا المعقده. خلينا، لاني ما حضرتش ولان فقدنا القصيده اللي كنا مجهزينها، نبدا بقصيده تشبه الايقونه، يعني دايما يرددوها عني، هي من مقطع صغير من الليالي الاربع حتى نتحمس. يعني بغير الماء يا ليلى تشيخ الطفولة الإبريق، بغير خطاك أنت معي يموت جمال ألف طريق، بغير سماك أجنحتي يجف بريش التحليق، أحبك فليسموا الحب وهما كذبة إغراء، أفي مقدور هذا الماء إلا أن يكون الماء، إذا امتلأ الزمان بنا تلاشت فتنة الأسماء، أحبك لم يغب مني سوى وجه الفتى العابر، ستكمل كبرياء الشعر ما لم يكمل الشاعر، لأن السر في الطيران لا في الريش والطائر، أحبك نجمة السلوان حين لمحتها غارت، ولست أعاتب السكينة في ضلع الذي اختارت، فلا أحد يرد الخطوة للقدم التي صارت، أنا نخل الجنوب الصعب هز الجزع واكتشفي، بجزر راسخ في الأرض يحتضن السماء سعفي، لليلى أن تعانقني عناق اللام للألف، أنا الصوفي والشهوان عشاقا ومعشوقا، أسير بقلب قديس وإن حسبوه زنديقا، وحين أحب سيدة أحولها لموسيقى، إذا من أين يأتي الحزن يا ليلى؟ إذا من أين؟ وأنت غزالة بيضاء تمرح في سواد العين، على جمر مشيت إليك قلبا حافي القدمين، أنا في البيت والجدران من غير الأحبة سجن، يشيخ الباب والدرج اليتيم بلا خطاك يئن، حتى هذه الأخشاب تغرم مثلنا وتحن، أريكتنا التي سكرت بضحكتنا معا تبكي، ولا تغفو معي إلا إذا حدثتها عنك فتحضنني لعل على قميصي شعرة منك.